ايوه ليك المنطقة هون امان. اسمع، ولك ما جاوبتني، مين يلي جاي؟ لك جاي عمك. معلم بس انا ابوي ما عنده اخوات. لك عمك كريستيانو رونالدو. اسمع لقلك، بدي اياك تمشط المنطقة كلها ولا تخلي ولا واحد واقف على السطوح. هذا شو عم يسوي على السطوح؟ قلت له نزول ما رد علي، شو بساوي؟ اوسو رونالدو، نحن اليوم عندنا كذا سؤال بدنا نسألك اياهم. قبل ما تسألوا اي سؤال شوف لي بس انا طالع بالكاميرا. طالع ما شاء الله عنك بتجنن، طالع حلو. الأسئلة اليوم يلي نحن مجهزين لك اياها هي عبارة عن استغفر الله العظيم. رونالدو بنبلش بأول سؤال، والسؤال الأول بيقول هل بتشوف حالك أنت أفضل لاعب بتاريخ كرة القدم؟ أها لا رونالدو بدك تسمح لي، شو هالسؤال اللي عم تسأله إياه؟ طبعا رونالدو أفضل لاعب بالتاريخ. لك ماشي، هل أنت يا رونالدو مبسوط حاليا بنادي النصر ولا ناوي تترك النصر وتنتقل على فريق تاني مثلا؟ لا طبعا نادي النصر نادي مميز، وأنا شخصيا مبسوط ومستمتع كتير ببقائي بنادي النصر. فإذا في شيء لازم أقوله يعني إنه معلم جورجينا عم تدق لك، رح رد عليها. ايه مش جوج، اخبارك ان شاء الله تمام. اسمعي والله انت عندك زلمة بيتقل بالذهب، يعني ملك كرة القدم. اسمعي من دون ما يحس فيك تبعتي لي رقمك على الواتساب. هل انت يا رونالدو، الكل يثبت، ما بدي حدا يتحرك بنوب. مين انت؟ حسن. ولك حسن جوني جوني. لك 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 شو عم بيصير؟ انت خراس، وانت ارفع ايدك وامشي قدامي لاشوف. يلا. حاضر حاضر امشي. هي ايه ابو سماعة، رونالدو انخطف، انخطف راح. ها.